رانا في ضريح سيدي معمر، بلدية بنارية. سيدي معمر هو من مواليد منطقة الحلاف بواد رهيو، ولاية غليزان. تتلمذ في مسجد سيدي معيزة بمدينة أتنس على يد سيدي أحمد بومعزة. بعد مدة 5 سنوات من الدراسة أصبح يؤم الناس في مسجد عند غياب سيدي أحمد بومعزة، ثم توجه إلى منطقة حميس مع بعض من الطلبة. وهنا بطبيعة الحال في منطقة حميس اختصر طريقة الزواج. المقام تاعو هو الموجود هنا في بنارية ولا موجود في خمس نخلات. ما زالت بعض العائلات من كل مناطق ولايات الوطن يزوروا هذا الولي الصالح. نروحوا ندخلوا عند الحاج بيزيد يعطينا معلومات أكثر على الولي سيدي معمر. هيا معنا. سيدي معمر يا بابا، يا بابا، يلي غصيلك رغابة، يا مول البرهان علي عليك، يا عنايتي، يا عناية السادات. حاج، قول لي، السكان تاع منطقة بنارية مازالوا يجوا يزوروا الوالي؟ ما زالوا يزوروا، يجوا بالخميس، بالاثنين، وكي يقول هنايا الباب مفتوح دائما، يجوا دائما، يعني الباب هنا مفتوح، وين ما ظهر له يجي. خارج ولاية شلف، يجوا من ولايات أخرى يزوروا سيدي معمر؟ كاين اللي يجوا من وهران، كاين اللي يجوا من مستغانم، كاين اللي يجوا من تيارت، كاين اللي يجوا من الجزائر، كل واحد كيف ما وين ما يجي. بصح ما عندوش حد، الحد اللي يجي به جا هنا صاب الباب مفتوح يتفضل، هذا يدخل هنا يتفضل دائما هنا. الحاج، احنا نعرفوا باللي بكري كانت تندار الوعده تاع سيدي معمر اللي هو الطعن. دروك مازالت الطريقه هذه، مازالوا يمشوا عليها ولا تبدلت، راحت، نسيناها؟ ما تبدلتش، مرة على مرة كي يكون راك شايف يعني الانطراب ونكونوا ملاح ولا نطعموا دايما نطعموا. وكاين اللي يجي يطعم هنا نروحوا، مثل اللي يجي ماشي او اللي يذبح هنا ويطعم هنايا. والطريقه تاع الزواج، الجهه تاعنا لهنايا مازالوا متبعين الطريقه تاع الزواج تاع سيدي معمر؟ مازالوا ما يتخالفوش، الشرع سيك الشرع. حتى الشباب، حتى الصغار؟ والو، القانون تاع سيدي معمر ما نخالفوش. هذه سيدي معمر نفع الله به، كان يتجول في القرية تاعو، صاب un couple تحت الشجرة. دائما كي يمر يصيب ذاك le couple، كل ما يمر يصيب ذاك le couple. ومن بعد راح لهم قال لهم: عار عليكم، راكم هنايا، راني كل ما نمر نشوفكم، شتا هي حكايتكم؟ هو سهل الطريقه تاع الزواج تاعنا. شاف لشعبه، قال لك شاب كاين كل واحد اللي ما عندوش، الله غالب عليه، ضعيف كذا وكذا، رفض الحيه شويه. جا السيد هذاك قال له: يا ودي بغيت نتزوج وما عنديش باه نتزوج. جا قال له سيدي معمر: انت شتا تخدم؟ قال له: ودي انا نبيع الدوم. الدوم هو ذاك اللي نديروه في الكسرة. كي قال له نبيعو 4 دورو، سيدي معمر دار الشرط، c'est-à-dire الشرط باللي العروسة تاعو تتعطى ب4 دورو، ولكن ال4 دورو هذيك ماهيش ال4 دورو تاع الدراهم، الربعة تاع اللويزة.